مع السادة رؤساء الدوائر. السادة رؤساء الدوائر الاغلبية ماهوش هنا، لان انا طلبت منهم انهم يكونوا في الدوائر تاعهم على مستوى البلديات باه نحضروا الموسم الاصطياد. الى حد الان بالرغم من المجهودات اللي دارت، بالرغم من المبالغ المالية اللي تمدت، بالرغم من شراء واقتناء عتاد لصالح البلديات النظافة كما les cribleuses، كما les miradors، كما les toilettes publiques الى اخره، j'ai l'impression que مازلنا بعاد على تحضير الموسم الاصطياف في اطار au moins النظافة. au moins النظافة. وعلى سبيل المثال كي نقول النظافة، فهمتني، نعطيكم انا حي، مثال حي جدا جدا في بلد النصاب ال président في السماء. لا لا، احنا c'est مبروك يعطيك الصحة. عندي تقرير من مصالح الامن الحالة المزريه التي آل اليها شاطئ البير مدينة النصاب. les photos اللي راهم من هنايا يخوفوا، والله العظيم لو كانوا يشوفوهم هاد الناس في النهار.